Les jeunes هادوما ما نزوجوهمش، على بها الاغلبية راهم مكبوتين، راهم مكبوتين لهنا، راهم يشوفوا مراة يهبلوا، يشوفوا مراة يوسمك عطيني ال numéro، راهم مكبوتين، الله غالب عليهم. و la faute تاعكم، la faute تاعكم، la faute تاعكم. وتبدا من الصداق، وين راكم رايحين بها؟ وين راكم رايحين بها؟ السيد تقول راح يساوم طوموبيل، الصداق 50 مليون، 100 مليون، 150 مليون صداق، ومن بعد خاتم تاع شوفه وخاتم تاع fiançailles، ومن بعد l'alliance وهذه الصاله ونسكن وحدي والعشاء والكبش والمهيبه. شكون اخترع لنا المهيبه هذه؟ شكون اخترع لنا؟ وش هذا سبع في العيد الكبير؟ تدي لها كتف وتدي لها gigot. السيد ما يجي يجيب مرته هذه حتى تقام له 200 مليون. على بها les jeunes ما يتزوجوا. ياك نتوما تبعوا la mode، هام الكبار عندهم la mode سموها élopement. واش معناتها élopement؟ معناتها يعرض اقل الناس possible، يصرف الاقل possible في عرسو. كي يجي يتزوج هذوك الدراهم هذوك يصرفهم هو مرتو، يديروا بهم التاويل، يتعاونوا هو مرتو يديروا التاويل. نقدروا نديروها احنا في الجزائر، نديروا غير الفاتحه، نديروا غير الفاتحه. نجي نطلب منك انا، قال شحال الصداق تاع بنتي؟ قال انا بنتي صداقها هو تتهلا فيها، صداقها تهلا لي في بنتي، صداقها. قال يا وليدي واش تقدر عليه اللي تعطيه لها راه يولي ليك. وتزوجوا، خلوهم يتزوجوا، ما ديرولناش عراس، ما نسحقوش عراس. عرض شوية فاميلتك، شوية جيرانك، دير لهم طعام هكا، شوية سكسو قرعه حمود ولا زمو، حنا فريناها. على بها لا غالب، لا غالب، ما مش قادرين يتزوجوا les jeunes. دوك تهضر معايا يقول لك انا 200 مليون عرس، انا 200 مليون نشري طوموبيل صاحبي، انا 200 مليون نشري طوموبيل ونخدم clandestin، ولا ما ندير بها؟ نجيب مرانا 200 مليون. نتعلموا نعيشوا ناس normal، نتعلموا نعيشوا الحقيقه. وشنو هذا؟ princesse انتيا، princesse انتيا، زعما نديروا لك عرس ومش عارف حنايا la princesse. يا ما عندكش انت زوالي ورجلك.